السمكة المجنحة. تعيش السمكة المجنحة في المياه الاستوائية بالمحيط الأطلسي وقرب قاع رملي. تمتلك زعانف صدرية عريضة ملونة تشبه الأجنحة، تفردها فجأة لترهب المفترسين. وتستعمل أشعة زعانفها الأمامية كأنها أصابع، تمشي بها على القاع وتتحسس طعامها بدقة. خنفساء الزرافة. هذا جزء صغير من حقيقة نادرة، أما البقية فستجدها في الفيديو الكامل على القناة. ادخل الآن وإضع إعجاباً وفعل الجرس وشارك الفيديو مع من يحب الاكتشاف.